اليوم صباحا تفاجأت فرقة أمنية جات لداري هزوني لمقر الضابطة القضائية وتم الاستماع ليا بخصوص احتجاجات 27 و 28 واش كنروج ولا كنحرض عليها. انا نفيت انني كنحرض وكنروج، واللي بغيت نقول دابا ان اللي فعلا اللي كيروج هما افعال هذه الحكومه. واش عباد الله عندنا وزير لا علاقه بالصحه والوضعيه الصحيه كارثيه، راه الناس والله ما محتاجين اللي يروج او يحرض. وخير دليل هو انه فاش كان كيتم التحقيق معايا والاستماع ليا كان التهاوي محاصر من طرف المواطنين اللي عياو من هذا الشيء الصحه وداروا له فضيحه تما في تطوان. انا صحفي مهني اؤدي واجبي المهني في نقل معاناه الناس، واليوم الناس وصلت فيهم العظم بخصوص الصحه والتعليم. واللي بغيت نقول للحكومه واخنوش عندك يسحب لكم انه الصمت ديالي غيحل مشكل وفشل الحكومه. حتى الا سكت انا يا رئيس الحكومه كيف باغي انت ووزرائك، فراه الوضعيه ما غتصلحش بصمتي. ونحب نطمنك ايضا ما غاديش نسكت وغنستمر في عملي المهني. علاش؟ لسببين: هاد الناس اللي تيقين فيا ما غنبيعهمش، وثانيا ثقتي العاليه في الامن والقضاء اللي تعامل معايا اليوم بكل مهنيه واحترافيه. فغير طمن، انا كنخدم مهني وغنستمر في صف الشعب، وعمري نكون في صفك حتى ترجع انت تكون في صف الشعب. ديك الساعات نكون اول واحد يساندك، ولكن للاسف ما غديرهاش انت. السلام عليكم لكاع الناس اللي كيسولوا فيا وكيتصلوا بيا، شكرا جزيلا، شكرا على التضامن ديال جميع المغاربه. الحمد لله الان ساليت الاستماع ليا من طرف الضابطه القضائيه في المحمديه. اللي غنقول لكم هو انه بخصوص الاحتجاجات ديال 27 28 تم الاستماع ليا، والحمد لله فقط مجرد استماع وتلقون. تبارك الله عليكم. واسف الناس اللي ما كنجاوبهمش، غادي تسمحوا لي شويه، ما قدش نهضر في التليفون، غنمشي نرتاح شويه في الدار. شكرا جزيلا.